هقولها للأم، لأن أمي تستاهل كل خير. أمي دي ب100 راجل. أمي أمي دي الطيبة. الطيبة الخام هي أمي. الحنان هي أمي. الجدعنة هي أمي. بنت الأصول هي أمي. كل حاجة حلوة فيك يا أم. ربنا يخليكي لينا ويشفيكي. صباح الخير عليكم جميعا، صباح الحنان والأمومة والجمال. كلكم لازم تعرفوا يعني ايه أم. أم دي يعني تضحية. أم يعني حنان. أم يعني مصنع الأمل لأي أبناء. الأم يعني المستقبل والحاضر والماضي لأي أولاد أو أي أبناء. فكلمة أم لوحدها أمي، ماما، يماتي على رأي الله يرحمها بقى سعاد حسني. بكل لغات العالم الأم هي الحنان. مش هتلاقي حد أحن عليك في الدنيا دي كلها غير أمك. حتى نفسك ساعات تلاقي الأم بتبقى عارفة مصلحتك أكتر من نفسك، أكتر منك أنت عارفة مصلحتك، وحاسة بالخطر اللي بيقرب منك أكتر منك، وبتقولك على الحاجة اللي هتحصل قبل ما تحصل، وبتبقى متوقعة كل حاجة بتحصل وبتقولك عليها وبتحصل. مش عشان هي بتعرف الغيب او انها يعني عندها سحر ولا كده، لا، عشان هي ربنا سبحانه وتعالى مديها فطرة، يعني عندها قرون استشعار كده، بتحس بالخطر وبتحس من خلال خبرتها في الحياة اكتر منك انها ماما. يا دي ماما، دي مين؟ مامتي ولا مامة ايه؟